الا قلت لكم الاخوان هاد الشقة خديت فيها 10 دقائق باش نصورها لكم، يعني تبارك الله ما شاء الله، يعني ال calendrier عامر، يتواجد في l'hivernage كيليز الاخوان، موقع استراتيجي. نقول لك 10 دقائق عاد صورتها، يعني راه ما كتخواش. هادي pour l'investissement راه غزاله ما شاء الله. كما كتشوفوا عندك cuisine américaine هنايا، عندك هنايا صالون، salle à manger. كما كتشاهدوا معنا فيها deux chambres، صالون. عندنا la chambre الاولى اللي هي هادي ب la clim ديالها، ما عندكش ال vis-à-vis، يعني la vue du garage ديال الاخوان. وندوزو للغرفة الثانية اللي هي هذه. كما كتشاهدوا معنا الغرفة الثانية اللي هي هذه بالبلاكار ديالها، وعندنا هنايا بالكون عنده اطلالة للشارع الاخوان. يعني كنقول لك l'hivernage عندك 2 دقائق la gare. la salle de bain اللي هو هذا كما كتشوفوا وطواليت. الثمن ديال هاد الشقة الاخوان اللي هو 110 المليون سنتيم، ثمن مناسب. مساحة 59 متر، كتواجد 5 étage.